صباح الخير عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. اليوم جيتكم فيديو جديد، نتمنى ان شاء الله يعجبكم. جبت لكم une tarte تاع الكيوي ب les fraises، هكا شوفوا شحال شابه، bien décorée والبنه ما عندي ما نقول لكم. قبل هذا الشيء نقول bonne fête لكامل les femmes، ان شاء الله تجوزوا une bonne journée، تجوزوا نهار بزاف شباب وعام ان شاء الله bien sûr بزاف شباب. جبت لكم بهذه المناسبة حاجة حلوة باش هكا ان شاء الله ربي يحلي ياماتنا. هاد la tarte بزاف سهلة والبنه ما عندي ما نقول لكم، تخبوها ان شاء الله رمضان ولا اللي مازالهم يصوموا شعبان، كاين اللي مازال يصوموا، ربي يتقبل منهم ان شاء الله. نجوزو دوكا la pâte تاعنا. la pâte انني دايرتها لكم déjà من قبل، ما حبيتش نعاودها لكم باش الفيديو ما يجيش صامت وطويل وكاع. نخلي لكم le lien تاعها في صندوق الوصف. حاجة سهلة، وانا برك دوبليت les mesures parce que درت ال moule كبير تاع les tartes كما كنتو شفتوا. هي شوفوا ملاح هذوك الصغار individuels تاع كل واحد ياكل حبته، وهذه زعما كي يجوكم هكذا ضياف ولا كشغل كي تحطي حاجة كبيرة هكا شابه، شفتوها كيفاش راهي décorée بزاف شابه، ولا تدوها معاكم. كاين يروحوا في رمضان يروحوا يسهروا هكذا عند ناس، عند la famille، ولا تدوها معاكم هكا تحمر الوجه بزاف شابه. قلت لكم انا درت في هذا le moule الكبير تاع les tartes، وشوفوا لا راكم تروماركيو جاتني شوية صفرا من la vanille. انا la vanille عندي ديك la vraie، صافي تجي فيها ديك تصفر لي. دوك تشوفوا معايا في la crème. هنا في la crème عندي 60 غرام تاع السكر، حبه بيض وحبه صفار، و60 غرام تاع المايزينا. وهنايا شوفوا la vanille تاعي تجي منقطه بهذاك ال noir وتجي صفرا، دوكا نخلطها تولي la crème تاعي فين صفرا، بصح ما يهمش، normal la couleur متهمنيش، المهم صح في البنه. هنا نخلطو قلت لكم 60 غرام تاع السكر، 60 غرام تاع المايزينا اللي هي النشاء، حبه بيض وحبه صفار، خلطوهم مليح. ومن الجهة الاخرى انا عندي 300 غرام تاع الحليب راني نسخن فيه فوق النار، دوك غير يدفى نجي نخلط له هذا ال mélange، هذا الخليط. حاجة بزاف سهلة، 60 غرام تاع السكر، 60 غرام تاع المايزينا. دوك تقولوا لي علاه كيف كيف السكر والمايزينا؟ parce que حنخففهم بعد ب la crème chantilly، حتجي هذه كيما la crème diplomate. شو الخليط كيفاش راهو صفر، معليش خلطهم. هنايا نجيب هذاك الحليب ونكمل نخلط، يكون دافي ماشي سخون parce que حيطيب لكم البيض. خلطوا rapidement rapide هكا باش البيض هذاك ما يتواساش. هنا عندنا حبه بيض وصفار والسكر والمايزينا la vanille والحليب يكون دافي، نخلطهم نعاود نردوهم فوق الكاسرونه ونروحو نعقدوها. سهلة ولا ماشي سهلة؟ بزاف سهلة. هاد la crème بلا ما نكمل انا les étapes الاخرين، عقدوها وخبوها في خيجه، تقدروا تخدموا بها هذه، تعمروا بها كي la crème pâtissière، ماشي كي la crème pâtissière، c'est une crème pâtissière برك كي حنزيد لها la chantilly حتولي une crème diplomate، حتتبدل. قصدي اللي حاب يستعملها هكا يستعملها، يديرها في فريجيدير تبرد ومن بعد تعمروا بها عادي. هنا حطوها فوق النار تبدا تعقد، شوفوا غير تبدا تعقد طفوا عليها. انا طفيت عليها هنايا parce que حطيب لكم حتتعجن، صافي غير تشوفوها هكذا تعقدت طفوا عليها ونروحوا نحطوها نديروا لها الزبدة. هنا نروحوا نديروا لها الزبدة. شوفوا اللي ما عندوش la vanille ديك الشابة، اللي عنده بودغ هنا ديروا la vanille مع الزبدة، راح تجي واحدة الريحة وتحكم معاها. تحبوا ديروا في الاول ديروا، بصح دوكا اللي ما عندوش ديك la vanille الشابة ديروا دوكا la vanille. هنا حطيتها تبرد في فريجيدير، ونجيبو كاس تاع la chantilly مع نص كاس تاع حليب. درتها عاقده، درتها ثقيلة la chantilly كي طلعتها. هنا ما وريتكمش كي طلعتها باش ما يجيش فيديو طويل، تعرفوا كامل طلعوها ماهيش حاجة كبيرة. هنا la crème كنت خليتها يعني فريجيدير واحد 3 سوايع ولا حكمت bien. شوفوا كيفاش ولات، روحوا خلطوها بال batteur باش تتفتح، parce que شفتوا كيفاش راهي ما تقدروش تخدموا بها. نخلطوها bien بال batteur ومن بعد نولو نجيبو quantité انا ويدور اللي غلبني، نجيبو. La crème pâtissière نديروها مع la chantilly اللي طلعناها وخلطوا، حيجيكم mélange بزاف شباب. ولا حبيتوها شوية خفيفة، انا درتها ثقيلة، زيدوا الحليب la chantilly باش تجيكم ثقيلة خفيفة pardon. انا دوك تعاود تخفف معايا parce que راح نزيد لها الكيوي. هنايا الكيوي ما تقولوش درت 3 حبات، انا خدمت 2 حبات وزوج حبات parce que la tarte تاعي كبيرة، j'étais obligée ندوبلي. تقولي الكيوي غالي، اشري حبه كيوي، حبه كيوي خدمي بها، ديري نص تاعها la crème في هذه la crème والنص اللي حنخدم به الاخرى. هذا ما كان، انا نسيت هذه تاع النص، درتها العام اللي فات. دوك نوري لكم les verrines. شوفوا معايا les verrines اللي درتهم العام اللي فات بهاد la crème تاع الكيوي، شوفوا شحال بزاف شابين verrines. دخلوا la page تاعي وشوفوهم، ولا ديروا capture على la photo وديروهم كيما درتهم انايا، بزاف شابين comme modèle كي تحطوهم هكا présentables. انا درت لهم هذوك les bâtons تاع les fruits من الفوق pour décorer، جو ما شاء الله. قلت لكم هنايا عندي 2 حبات تاع الكيوي، والسكر هنايا ça dépend كيوي شتو يجي قارص، هنا تقدروا تروحوا 3 4، لازم تذوقوا. انا كنت صايمه صافي ما ذقتش. نص مغرف كبيرة تاع المايزينا ونميكسوهم. هذه بالنسبة la crème هذه اللي درتها هنايا تاع 2 حبات. نعطيكم تاع نص حبه كيوي، جيبوا نص حبه كيوي، نص مغرف صغيرة تاع القهوة تاع مايزينا، والسكر نتوما والحلاوه. لا توشيتو الحاجة الكيوي كي تشروه، لا مستو الحبة وسطوها يابسة عرفوا بلي قارص، صدتو الحبة طرية عرفوا بلي حلو شوية، وذوقوا دو شوية morceau منه وذوقوا شوفوا الحلاوة وتزيدوا. وهنايا نزيدوا لها شوية ما، دوك نزيد لها معاكم واحد شوية كقيس نص كاس تاع لاتاي داك الصغير، شوية ما، ونكملوا نخلطوها. قلت لكم تقدروا بحبه كيوي ديروا نص هذه ونص الاخرى، شفتوا باللي سهلة. اقعدوا تخلطوها هكذا وبعد نديروها تعقد. هذا ما كان مش تعقد، تغلي شوية برك ونطفوا عليها. شفتوا باللي قلت لكم نص حبه وتقدروا تخدموا بها. وراني صورت لكم les verrines تاوعي تاع كي درتهم العام اللي فات، جاو بزاف بنان. ديرهم des verrines صغار هكا باش ما يدولكمش بزاف parce que الكيوي هذا ديروهم هكذا صغار بزاف شابين، زعما هكا خطبه ولا مناسبة ولا ديروهم. وهنا عندي حبه كيوي هنايا، رحت درتها ميكسيتها وحدها، لا سكر لا ما لا والو، ما درتش سكر parce que la crème تاعي déjà راهي فيها la chantilly، صافي déjà راهي حلوة، ما عندي ما نزيد لها السكر. نخلطو هكا نميكسوها ونروحو نفرغوها في هذيك la crème باش تجيني ال goût ويجيني شتو الكيوي فيه هادو نقاط الكحوله، باش تجيني هكا la crème منقطه بهذاك الكيوي، النقاطي تاع الكيوي. خلطوها même ال goût للبنه. هنايا تقدروا نتوما لما كانش عندكم ديروا غير la crème الفوقانيه تاع الكيوي، هنايا ما ديرولهاش الكيوي ما يهمش، parce que هاد la crème ب la chantilly وكاع تجي جاية بنه، هذيك كي تاكلوها وحدها بنينه. تقدروا دي تاع الكيوي، انا غير باش تجيني ال goût ودوك النقاطي الكحوله تاع الكيوي، sinon تقدروا نتوما ما ديروهاش، ديروا نص حبه ولا حبه غير la crème الفوقانيه. شفتوا بلي يعني ماشي toujours يعني حاجة غالية نخافوها، الكيوي غالي ما ندناش ليه ما نديرش به les tartes، تقدروا ديروا به une tarte تبدلوا شوية. نعرفوا حنا غير tarte citron، tarte fraise ولا تاع الشوكولا، هذا واش نعرفوا. بدلوا شوية تاع التفاح، كاين بزاف اللي يديروها تاع tarte aux pommes هذيك، mais à part ça الباقي les fruits ما يديروهمش. تاع البنان، حنا البنان هكا شغل يديكورو به ولا ايه، mais كيما هذا الكيوي بزاف بنين ومليح، وال goût تاعو ما يجي قارص ما يجي حلو. كي تاكلوا la tarte ما تفهموها tarte citron هكا كوم تقولوا لهمش بلي تاع الكيوي، bon تبان هذيك la couche الفوقانيه، mais كي تغطوها لهم هكا كيما ديكوريتها انايا وتقسموها ما يعرفوش ما يفهموش واش فيها، même كي يذوقوا ما تتلف لهم، ما يبان كيوي ما يبان قارص ما يبان، تجي بنه مخلطه بين كيوي و citron، parce que هو فان قارص، des fois يكون حلو الحبات، mais هادو شوية قارصين هادو الحبات. مع كنت صايمه ما عرفتش باللي قارصين، صافي درت غير زوج مغارف، normalement نزيد كتر، بصح قلت لكم مع l'équilibre تاع la crème اللي كانت حلوة جات سوا سوا. Toujours لازم ديروا l'équilibre، ما تكتروش كاع تجي la pâte كامل، تجي les deux crèmes حلوين. هنايا la crème تاع الكيوي قلت لكم تغلي ماشي تعقد، غير تشوفوها بدات دير دوك مبابل طفوا عليها. هنا la crème هذيك تحتانيه ديروها تبرد مليح، ليسوها ديروها تبرد مليح. و la crème تاع الكيوي فرغوها فوق، خلوها تبرد شوية، ما تفرغوهاش كيما انا شفتو حتى la vapeur كانت طلعت لها، خلوها تدفى معاكم شوية ومن بعد تفرغوها فوقها. هذا ما كان. والديكور حبيت ندير لها شوية les fraises باش نكسروا la couleur، جات بزاف شابه. وزدت لها داك الكيوي هكا باش تبان باللي فيها الكيوي. وشوفوا la texture تاعها، شوفوا ديك la crème كيفاش جات منقطه بالكيوي بزاف شابه. ما كفاتنيش انا زوج حبات وما غطاتليش bien. شوفوا حتى ديك البيضة la crème هذيك راهي مازالها تبان، normalement نغطيها bien. الله غالب. نتمنى ان شاء الله الفيديو تاع اليوم يكون عجبكم، وجربوها، خبوها هذه في les recettes تاعكم، جربوها في رمضان ولا تدوها معاكم، حاجة شوفوا بزاف شابه و présentable، تدوها وتاكلوها بالصحة والهنا ان شاء الله. نتمنى الفيديو تاع اليوم يكون عجبكم، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو واحد اخر. اذا كاش ما راكو حابين خلوا لي في les commentaires. ما بقى لي غير نقول لكم السلام عليكم، نتلاقاو ان شاء الله فيديو جديد.